تشتي تشتهر، اشتهر على حسابك. تشتهر على حسابي؟ بشتهر على حساب عراب امك وخواتك. مع احترامي لحق المتابعين. هذا كم الناصر. انا اخلي زبي بطيز امك جاسر. ناصر، ناصر ايش؟ انا اعرب امك وحريمك. تمام يا ناصر، انا انيك حريمك، انا انيك حريمك، تعرف حريمك؟ انيك حريمك، غايب وحاضر. يلا يا قواد، يلا يلا يا صعلوك. ياو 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 ياو. يلا انا اعرب امك الشاعر، الشاعر جعلته اعرب طيز امك لما تبغر. قوم اذلف، قوم اذلف. الشاعر، شاعر ايش؟ انا انيك قبيلتك، انيك القبيلة حقك. تعرف قبيلتك؟ انا انيكها. ايش من شاعر انت؟ انت شاعر الزب حقي. الشاعر، الشاعر. انا اجلس امك فوق زبي وخواتك ومرتك واسرتك وابوك، ابوك اجلسه فوق زبي اعربه. انت رجال انت يا خلق القحبة؟ انت رجال انت؟ تتكلم علي انت؟ انت تتكلم علي يا انا اعرب امك، انيك حريمك، انا انيك الحريم حقك. تتكلم علي انا يا دوشان، يا قليل الاصل. قال ايش الشاعر؟ شاعر ايش؟ انا اشعر است امك، انا احرق الشعر حق امك بزبي. لا اسمعك تذكرني، علي الطلاق من مرتي لاعمل لك زفة بالفيسبوك وبالتيك توك وفي تويتر وباليوتيوب. حرام وطلاق لا اخليك ترند. قع رجال انت او غيرك. اشتهر على حسابي no، اشتهر على حسابي no. يا هيا وين السيجارة؟ Gracias. يلا bye bye حبيبي، يلا bye. مزيونة، مزيونة، انا اخلي زبي باب طيزش، انا اخلي كوعلي باب طيزش مغبونة يا مزيونة يا قحبة. قحبة قحبة، صح ولا انا كذاب؟ قحبة. يعرفوش شوية عليش وعلى ابوش يا قوادة مزيونة. مزيونة ايش؟ مزيونة بستش؟ هذه بست امش يا عارة. ايش من مزيونة؟ مزيونة ايش؟ مزيونة بالأسيتة. لعنة الله عليش وعلى والديش ذي ربوش يا اكبر قحبة. اهلا وسهلا، سامحوني سامحوني سامحوني، انا فدالكم وروس عيالي ما اغلط على انسان، لكن اذا شفتوا الغلط بارد. ارجو منكم متابعيني ومحبيني ان تعفوا عني. وأن تسامحوني. إذا شفت الغلط بارد عليه، بارد، وذي يشتيني داري وين أنا. أهلا وسهلا يجيني. علي الحرام والطلاق من زوجتي لا ادخله الحمام واعربه بلقفه واخرجه بلا مشاثر. حرام وطلاق ثلاث. فأرجو منكم الجميع أن تسامحوني. أنا إذا شفت الغلط برد عليه. أفدي جحيرك. والله جدو. حيا حيا شيخه. كيف الحال؟ حيا، افدي زبيبك. والله يا جدو أين أفدي أذانك، أنا كم أحبك يا جدو. لا. كيف حالك؟ أنا لما أشوفك أكون مبسوط جدا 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 بخير. أفدي باب جحرك يا شيخه. الله. هذا بواحد عامل نفسه شاعر مخنوث، خالد مدري من، ما بالله سعده. وبعدين يلبس الا خليجي، الظاهر عرب امه خليجي. يا الله بالله. فخامة، أوكي لحظة. فخامة يماني، جعلتو انيك المرة حقك. انا انيك امك، انا انيك مرتك، انا انيك خواتك، انا انيك بناتك، انا انيك قبيلتك، انا انيك اسرتك، انا انيك السجادة حق امك. يا ودي ودعتك. تمام. حق معه ولا زيد له؟ بس هو. والله انك اوصلن عين لسابع ذروة. أفدي زبك يا شيخ. وصلن مع الدبل اللي عنده. فكوا له الدبل بالكومنتات ووصلن مع الدبل. ومعك تتحرشوا جدهم، ومعكم تتحرشوا جدهم، ومعكم، والله من ما يشتي اقبل لك يخابر على ابو عماد، انا انيك النسوان حقهم. الله ما ابش معاكم، مو معاكم عند جدو جد. ارحب يا ربيع. والله. غثوا لكم جدو. انا اعرب امهم انا وانت. انا ما اتدخلش. ارحب. من هذا؟ اللي فك له امس يا جدو. من هو؟ واحد اسمه G7. الموسعي. لا والله الموسعي، والله ما يجي عند الموسعي. موسعي ما ساخي عليك، والله لا يخمدني عندك. شباب وردة، وردة، وردة. شباب وردة، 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 وردة. الله يبارك. واي! حيا واحدة الراس، حيا الملوك والسلاطين. ارحب. شدوا. من كم الأحكام يا جدو؟ أنت عارف بأحكامي مش أقل من 10,000. مش أقل من 10,000. حلو. أيوة، مش أقل من 10,000. حلو. حسين القملي. بابك مسعود. أنا حريمك. أنا أخلي طيز أمك فوق زبي يلتوي. القملي، جعلت أعرب أمك أنت واسمك. هيا. هيا، هيا، هيا. صاحب السعادة، صاحب السمبوسة. يا كم من قواد. شيرو. آخر الثواني يا شباب. أتحداهم يفوزوا. والله هاي. آخر ثواني، آخر ثواني. باسم، أنا أخلي زبي بطيز أمك عائم. أخرج أنا أعرب أمك لا حيث ما هي. يلا يا قواد، يلا يا سلتوح. 10,000، 10,000. يا صغير. شوف، 10,000، 10,000. يا سلام. يلا. الحساب للبيع ما جاش عندك؟ ما هو؟ الحساب للبيع. لا. هيا للأطراف. حيا. برقعة ثانية. حيا بقلبي وروحي. أفدي زبك، قا حقه معه. قا حقه معه. يكون يسمع الفيديو. مطروق أنا. الله لا يوفقهم. أشهد لله. الله لا يوفقهم دنيا. مو ساقك تلعب مع جيهان؟ أنا؟ أيوة أنت. خارج جدا، ما عاد يجيش يلعب معي. لازم ما نخبده. لا لا، بيرجعوها بعدها فوقنا. أنا في دارك بيرجعوا يقولوا العب العب. يلا نختار. يا رجال هذا مسكرم يا جدة، والله ما يقرح. قولوا له رجال يجي يخمدني، إذا معه شنب يجي يخمدني. والله العظيم علي الطلاق ليشمت بك الشمات. قول له له رجال ومعه شنب يجي يخمدني. قل له يجي، ها. قل له يجي، له كف ولا يجي يفك له. هكذا. أتحدوا، إذا هو شنب على وجهه وهو رجال يجي يخمدني. ويوم ترجع تبكي. أقول له قل له يجي بس، يجي ناطحني راس براس، يلا. خله يجي. ما أنا داري أنا متى هذا ما يقرع، هذا مسكرين بس. جدو صاحب السمبوسة يسلم عليك. أنا أعرفه. قل له أتحداه. والله بقول والله. شداد. إذا أنت قدي يا شداد اطرح. علمني بس مستواك عند جدو، يلا اثبت وجودك. يلا إذا اثبت وجودك بس عند جدو، يلا. لا مصدقنا. طيب ليش يعملوا حالهم داعمين؟ ليش يعملوا قاهم فوق زبين؟ للمو يعملوا حالهم داعمين؟ حيرة فيها جدو، واحد الحساب للبيع، واحد معه بسطة، واحد يبيع برتقال، ولا خلاص. مش خلاص، أحب الأوفياء قو سريع يبيع حتى محل. حيرف. وما ريال. أنا أتحديك يا حب الأوفياء تفوز علي. شداد. كوف أبو سيد. شدوا شباب، وردوا. أيوه، الدبل جاء. أيوه، وينهم؟ ترحاب اللي طبيت. من ذي طبي هذا؟ خليه يطزها. والله؟ والله. شباب، أربع ورد، أربع ورد، أربع ورد، أربع ورد، أربع ورد. شباب، أربع ورد، أربع ورد، أربع ورد، أربع ورد، أربع ورد. يسموني الدحباشي، نعم أنا دحباشي. تسموني الدحباشي، نعم أنا دحباشي. والكل عندي ماشي. ماشي عليا ماشي. لو جيت بالأغباشي بمشي وبأتسحسح. حياك يا عمر. وبقول ماشي ماشي. قد جيت أنا الدحباشي، قد جيت أنا الدحباشي. أحب الأوفياء قال زعمو بطل الدعم، وقف الدعم. أنا أخرك مش قديه، أنا داري مو معي. أمان عليك. والله أنا أبو عندي اثنين وما رضيش، قالوا ما ندعمش ضد جده احنا. أنا أفدالهم. وحب الأوفياء ذو جالس بالكومنت عندي قال أنا ما أدعمش، قال أوقفكم. قاعد أقول معاذر. شاف. أنا أقول لك، وما يدي لي سكريم اثنين ثلاثة، يجمعهم من الصناديق من عندي. أنا جلست أنزل له صناديق، يجمعهم، يفتح الدبل. كم جلس بالبلاد؟ عموك شهر. أنا بوجهك. اقسم بالله يا جدو علي الحرام عين. روعة، روعة. بس عادك ترقد يبكر لك صاحب السكريم، عادك ترقد يبكر لك صاحب معدن، واحد يشتري حنفيات ويصيحوا له بالميكروفون، مع له ميكروفون ما يسكت. نشتري حنفيات، يبكر. ارتاح، ارتاح. والله اقسم بالله ان انا ارتحت من داخل قلبي، بس ما بش معي حد باليمن. انا لا، ما انا بوجه. كلهم بالسعودية انا اهلي، بس ما بش معي حد باليمن، بس اني انا اروح لحالي. حرام بالله يا جدو، انت لازم تروح. شوف ما احسن لما يسافر واحد مع اصدقاء. والله معي باليمن أصدقاء، كيف ما معيش أصدقاء؟ الله أكبر عليك. إن أصدقاء ذي ربيت أنت وياهم، أصحاب عشت أنت وياهم. ما عابش يا جد الأصدقاء اللي ربيت انت، خلاص الدنيا شعبنا. الحياة، شوف، إن عادك مع الناس اللي جلست انت وياه وتربي مع أهلهم. ما أنا قتلوا، ماتوا كلهم. والله ما عابو، ما عاب أصلا، خلاص قد شعفلوا اللي سافر واللي جزع واللي راح، ما عابش باليمن. انت الحين لما تخرج ما عابش حد. خلاص خلاص يا جدو، خلاص لا عاد تبكاش يا جدو، خلاص لا عاد تبكاش يا جدو، أنا مشي شدي لك حاجة محزنة. انت لا لا خلاص يا جدو، والله لا لا، شوف جدو كيف يبكي على اليمن، والله الله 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 عليك يا أصحابي. الله. لا ابكي على أصحابي ذي قا ماتوا. أعصاب السمبوس. جدو خلاص خلاص خلاص، الدنيا هي كذا. بلو يعني نحن الشرابة شمها. على لعنة الله على الرجل الخايبة. أمانة شمها كيماوي. والله أقول إن الشلة انت داري مجموعين ببقعة واحدة، كلهم هناك يا جد. فين أبو ليث؟ أبو ليث عندي. عمل له فوق. ابن الشيخ اليوم انت داري مو قال؟ قال قو شاهين 500,000. بالله. لو يجي عندك ذحين هو يخمدني والله. صاجك يا ابن الشيخ، أسلم عليك. جالس ببقعة ثانية يحاوش. بالله. شاحن 500، قا فكرها مظنه ثلاثة. يوصلوا له عند جده يتمندلوا، مانيش داري له. وين يسير؟ وهو لا جاء عندك سريع يخمدني. أنا أفدالك. والله لا يخمدني ويفرح أحلى ما يزيد. لو دخل عندك إنه سريع يخمدني. ابن الشيخ جالس يلفلف. ها؟ يا أخو بسألك سؤال، أسألك بالله، كيف كان إحساسك يوم لبس جيهان الفستان؟ تخيل، تخيل شعور، يعني إيش رأيك بالشعور هكذا لما تلبس واحدة فستان أبيض وب2000؟ يا شيخ. يقول لك ينزل البرد على قدر الدفء، عرفت؟ يا شيخ، أنت يا أخي منين بالذات؟ منين؟ أنا من حبيش. أنا أفدالك من إب. أيوه. يا والله من إب، من حبيش. الأصحاب حبيش كلهم عرطات بالبرنامج، ظلام مدري من ينزلوا لي. خلاص طيبين والله، طيبين حبوبين. أصحاب حبيش شباب باقي وردة، أصحاب حبيش ما همش حق مشاكل. لك بالله حبوبين. شوف احنا أصحاب ومزاحين. وما همش حق مشاكل أبدا. أيوة طيوبين والله طيبين، أنا عشت مع ناس كثير من حبيش. كلهم طالبين الله. أنا شوف، أنا دخلت من اليمن السعودية ب2007. ها؟ أنا دخلت من اليمن ب2007. أمانة؟ والله من زمان. كنا نخرج اليمن، ضروري إننا نخرج يعني. أنا أقول لك يا حب الأوفياء، أنت كفو تحب جده صدق، روح خليه يخمدني، يلا. وأنا أفوز لك الحكم اللي تشتو، روح خليك قده. أبو أصيل يسلم عليك يا جدو. من أبو أصيل؟ عليك وعليه ألف مليون سلام. الله يحبك أبو أصيل. أسامة قلوبك. شفك المرتاح كيف قوم مطوع. أو. قارب اللي معاه بش مستوى دحين خلاص. شكله يكون إمام مسجد. الفنان أنا جعلت أعرب أمك من بين الشعراء، عربت أمك لقدك فنان. أقول لك قم اخرج يا ريب أمك. الفنان يا ريب أم المرة حقك. يتحرشون، ما خذا يبزلوا سبتين وجزء هذا لله في الله. الله. واحد يقول لك الشاعر، واحد يقول لك مدري ايه، يريب استم يوم. ومعاكم ومعاكم تتحرشون ومعاكم. اي ور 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 تجي تبزلك سبة وجزء ليمو. وانتم غنيين عن الشيء. بعدين يحاول مشابره. يحاول مشابره. والله ما اكذب عليك، شكلي مخنوث. يا حل لمو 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 لمو، ولا حد يفك له لمو. الله أعلم اللي يعرفوهم. عليك وعلى شلال علي شايع ألف مليون سلام. عليك وعلى شلال ألف مليون سلام. أرحب أبو طلال. أقول له تجمعوا كلهم بمكان واحد. والله العظيم، والله العظيم، لك سنين شابع على حسين القملي، جعلت أعرب أمك لما تبتلي. أبو طلال، منو أنت يا أبو طلال؟ من أبو طلال؟ هذا داعم ولا متفرج؟ هذا مكبس هبوش. ها ها ها. حياك. الله يسعدك المهاجر فوق راسي والله. ايه عرفتك عرفتك ياسر. هاي الله، تحياتي لك، ما بش مستوى. مرضوش والله، والله ان دخلوا والله مرضوا. وعندي هكذا. الله معك. يا مان الله. الله معك يا جدي. أهلا وسهلا. أوكي يا حبتي، أنا يروح يتغدى وبعدين يروح عمل، عشان عمل يشوف يشتغل. اليوم أنا فرح، عيالي استلموا الجوازات الأمريكية الباقين، جنستهم الكل، كلهم جنسيات، جوازات أمريكي من فضل الله. لهم 13 سنة بأمريكا. هم خلقوا هنا الثواني، هم خلقوا هنا، إنما قلنا لأنه في مشاكل، يمكن يقع حرب هنا، حرب أهلية داخلية، لا شيء، هربنا لنا حد يا بلاد. Am I go to British؟ أنا يمكن أروح بريطانيا، يمكن أروح بريطانيا. أنا أقول لك قم اخرج، جعلت أنيك المرة حقك. أيريب أمك، صورة مرتك معي، أيريب أمك. والله انشرها والله. قم اذلف، قم اذلف، أيريب أمك. أوكي يا حبتي، أشوفكم بعدين.